نفس مي جاء عدان وابوي جاء انت سولف الله يرحمه. الترمس بعيد عني، اريد لي طارش يجي تقول له جيب لي مي ما قطعة الطراش ما اظل عندي غير الشايب. عشان دحج علي تياب ما تعطيني مي. قال ايه تبشر. انا اسميهم الكريدي بيتهم، لان انا عازل على اساس وانه غرفهم الكريدي صغير، حطوا لكم غرف كبير لا واحد يشبه. رجعته 3 دروب على الترمس. والله انت سولف كان يجي اخويا بدران اكبر مني. ابويا قال له بدران اسمع شات له هلك عليش. بدران شات الحرم قال له اريد اتجوز وهي دازه خبر على مشيت عليهم انا ما اوافق. اشتريتها. قالوا شو تسوي الجيزه يا ابني؟ هذا زواج يعني الثاني مشاكل. قال له يا ابا شلون ما انا شنو مشاكل؟ انا ما عندي غير وليد واحد ولا يتجوز اخلف ولد. قال شو تسوي بالولد اول؟ قال له شلون يا ابوي؟ الولد دنقه ترتكي عليه في تقعد بذروته. قال له هاي دنقه هاي في، انا عمري 80 سنه قال عجي يسخر بيت. قال هذا انت خرب الطبع ولا قلبهم مش باطه سلبهم مش باطه. اتخم عليهم الكريدي بالوجبه هاني. ما يصير الظهر السلام عليكم، المغرب السلام عليكم. يعني جوعتك تجيبك. ايه الشايب قال كوم احجار ولا هجار. ليش يابا انتم ضايجين من زيارتي لكم؟ قال لا احنا مو ضايجين بس الزياره لها اوقات. الله مو التخم ويا الوجبه، لو بدنا ندير غدا ولو بدنا ندير عشاء. قلت له تانت حقك حاسك انت ضايج من جيتي. قال لا مو ضايج ويلا تانت حقك. قلت له هذا البيت انت عمرت له ابوك عمرت؟ قال لا انا عمرت. يعني هذا بيت ابويا مو بيت ابوك، انا اجيب اي وقت. قال لي صحيح لك حق. هلا بيك تعال. طبيت الشايب يستلم تقاعد يمكن بال 2005 2006. تعرف التقاعد صار زين، الراتب صار 18، ولا هو قبل كان عنده تقاعد كل 3 اشهر يروح وانه ما يكفي كرت الاندقروز. صار راتبه ما ادري ايش قد معدي تحاشى الشايب عنده تقاعد مضر انت داشر لا راتب لا تقاعد لا تقاعد. كان اجي من الشايب مشتري باميه، الباميه اول ما تنزل غاليه الكيلو ب7 ب8. شافد مشتري نص كيلو باميه من قدامه ثريد مال باميه سنون ما عنده هو ينقعوا له الخبز. هذا الشايب انا يا علاقتي قويه بيه، اذا اسلم جوز ما يرد للسلام واذا ما رد السلام ما يحق لي اكل. بدون سلام قعدت قباله ما شاء الله هذا الباميه طالعه ما شاء الله. كان جرنا الباميه بس صرخته. خلص الماعون ما ظل. قلت يابا انت اكل لا تبطل لا تدحج علي. هو ما ظلت. قال ليش وانت؟ قلت له انا اتبع السنه، 3 للماء و3 للهواء و3 للطعام. قال اذا هذا 3 عجل هي شكتها مقروضه. هي كبيره وتتسع للكثير. والله جو الولد وكان هم يثردوا لهم هم نادوني هم قمت اشلت وياهم. قال دحج القواد حط ب3 الهواء. قالوا عاد الولد والله عيب عليك يا ابو بيت زياري على الوطن، يعني عيب. هالشعراء كلها كتبت يابا انا اكره هذا الوطن، انا يطلع عقله منه، اريد اخلص منه. انا بحصل من هالوطن شنو؟ انا شرب مي في البلد ياك توازونه شيء. قلت قلت حزني على هالوطن مدعين جلد وعظام. الله الشايب قال اقف. قلت له والله العظيم عيب عليك هذا البيت. ليش؟ شنو ليش؟ توك شريت كاوش تريد. ظهرك يا العرض انت مشتفي يابا بالوطن.
قلت له إلا أقول حزني على هالوطن يسحق بكبد وعظام. قال لي مرض داخلي. التزوج اللي قلت يقول له تزوج الولد في إيه هو إيه. عاد شايبنا سولفه. ايه شايبنا قال لك واحد هم عبر عمره عبر ال40 وما متزوج. يقول ابو دكتور فاروق يا رجل يا ولد قشمر يا ولد تتجوز يا ولد يصير لك ولد يا ولد في تقعد بذروته هذا البخت يا ولد شيبت انت. في اهم شيء الفي. ابو غزه يقول ابو تميم يقول رجل شلون يقوم يتجوز. تعرف هذا عمره فوق ال40 وصار له وليد شايل النهار كله يحبب على عطش. العطش ودلله لا يخليه يقعد لا يخليه شيء كذا. الا صار عمره 15 سنه. العجل لا يعرف يشتغل لا يعرف كل شيء ما يسمع. جا الشايب من الفلاحه والعجل من تخامه. قالوا ولا مكسوف العمر اول كان عاونتني ولا كنت تشجع ولا غير تدري وش يصير منك تلقاه والله وشيل فسل واسل ده الشايب هي النظام. ثاني يوم راح على قهوه قعد بالقهوه هم لقى ابو تميم ولقى ابو غزه ولقى دكتور فاروق. سلامات شنو اضربه؟ قال الفي وقع عليه. والله كنت يجي كيف يجي. هذا